السلام عليكم اخواتاتي الناس الغالية اللي عزيزه على قلبي. اليوم جيتكم بحاجة حلوة، حاجة حلوة كيما نتوما حلوين، ربي يخليكم ويحفظكم ان شاء الله ويطول في اعماركم. الحاجة الاولى هنايا قبل ما نبدا الفيديو روحي ديري j'aime حبيبتي، واللي كنتي جديدة معايا ديري abonner ومرحبا بك عندي على الراس والعين. نروحو نبدو في la recette نتاعنا اللي هي غادي نديرو واحد الكيك شباب ساهل للغراوين. انا درته لبنتي، قالت لي ماما راني باغية حاجة فيها شوكولا، ديري لي كيك فيه شوكولا. اي على حسب الصوالح اللي كانوا عندي درت لها هذا الكيك، زعما ما رحت شريت ما رحت عييت روحي. المهم هنا حكمت زوج حبات تاع البيض مع 7 مغارف تاع السكر، خلطتهم مليح مليح مليح، تقريبا طلعتهم شوية صح. تقدري تستعملي الخلاط كهربائي. بعد ضفت عليهم 7 مغارف تاع الزيت تدريجيا كيما ديري la mayonnaise تاعك عفوا، وتزيدي تخلطيه. من بعد 7 مغارف تاع الحليب، يعني عندنا كلشي لازمناه 7 7 7، غير الفرينة اللي غادي نستعملو منها 8 صح. درت 4 مغارف كاكاو و4 مغارف فرينه مع وحده خميره الحلويات، و obligé بالسيف عليكم تصيروهم صح. شوفوا واش غادي يطيح منهم، شفتوا هذوك الحبيبات وكاع، يعني obligé علينا نصيروهم صح. حتى خميره الحلويات وصيروها. هنايا غادي نبدا ندير في هادوك تاعي في هذاك الخليط تاع الكاكاو مع الفرينة صح. باش déjà شعلت الكوشة نتاعي، الفرن تاعي شعلته على 180 درجه، خليته يسخن، خليته يحمى صح. هكذا كي راكم ملاح، صحتكم راهي مليحة. على بالي بلي طولت عليكم بزاف، راني غبت عليكم بزاف، ولا غير سامحوني. دعواتكم ليا ان شاء الله بالشفاء يا ربي. راني نقرا دعواتكم في les commentaires كامل، تدعوا لي كاع بالشفاء ان شاء الله صح. هنايا ضفت عليه زوج مغارف تاع الكوكاو، وغدرت حكمت ال plat تاعي اللي غادي نستعمله، déjà خدمت بيه شحال خطره معكم، يعني راكم موالفين هذا ال plat. عاد ندير له شوية تاع الزيت ولا شوية تاع الدهن تاع الزبدة كيما تبغي صح، وندير داك الخليط نتاعي. بصح هذه ال bol ثقيلة بزاف، يعني ما شاء الله تهبل هذه ال bol، هذه ال récipient عطاتها لي ماما ربي يحفظها والله، يعني هي الاولى اللي ديت بيها القناة نتاعي، عطاتها لي ماما اللي شجعتني بها ربي يحفظها ويطول في عمرها. دخلت الكيك تاعي طيب. بالنسبة للتزيين عندي شوكولا عادية وعندي هادو الحبيبات عفوا، كما على بالكم بلي ال bébé قاع يبغوا الالوان. بعد هنا ما طابت لي، طابت درت لي تقريبا 20 دقيقة، يعني ما داك الكوشة كما على بالكم بلي راهي ناقصه. غادي نقلبها هنايا في هذه تاعي rose كيما déjà خدمت بيها شحال ثاني كاش عام مرة معاكم، ن essayer نسقيها هنا. باه غادي نسقيها هنا عندي درت شوية نيسكافي مع شوية تاع الماء وشوية تاع السكر صح، وغادي نسقي بها. تبغوا ما تسقوهاش، هذاك الشيء يبقى لكم اختياري. mais انا بنتي تبغيها منفخه، قالت لي ماما ديري لي cake de chocolat يكون هكذاك منفخ كيما اللي مداري ديريه لنا. مداري نديرها لهم بالشونتيي، دوك ما كانش عندي الشونتيي درت juste chocolat من فوق هكاك. على les bébés يبغوا الشوكولا، من حاجة تفرحيهم بها هكذاك. البنات غادي ن essayer ديك الشوكولا نديرها كاع من فوقها. استعملت هنايا 200 غرام تاع شوكولا. المهم essayer نديرها كاع من فوقها هكاك، ونديكوريها بين هادوك les boules، كما تشوفوا ندير وحده وحده ونديكوريها. الوقت القراية راه قرب، موعد الدراسة قرب. الناس كان راهم يقولوا في ال 20، كان راهم يقولوا في ال 13، مانيش عارف. ان شاء الله تدخلوا بالصحة وبالهنا. بالنسبة les bébés اللي غادي يدخلوا، والامهات وجدوا رسانكم على الحفيظه والله العظيم ربي يخليهم لنا ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله قاعد تفرحوا بيهم. البنات انا درت هذيك الكاطو نتاعي، درتها في الجدار، شد روحها هذيك الشوكولا، شدت روحها شوية. بغيت نوريكم كيفاش غادي يجي من الداخل، يجي شباب، يجي هذاك منفخ بين هذيك النسكافيه، فيه ال goût تاع الكوكاو، شيكولا. انا هنا استعملتها شيكولا بالحليب ثاني تعطيها زادتها goût شباب. شوفوا هنا البنات ما شاء الله. ما تنساوش ديروا abonner وديروا j'aime. سلام.